الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله الأمين وعلى آله وأصحابه الغر الميامين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين. وقال تعالى في موضع آخر: وإنه لتنزيل رب العالمين نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين. وقال الرسول الأكرم صلى الله عليه وسلم: أفصح العجب والعرب، أنا النبي لا كذب، أنا ابن عبد المطلب، أنا أعرب العرب، ولدتني قريش، ونشأت في بني سعد بن بكر، فأنى يأتيني اللحم. وقال عمر بن الخطاب الناطق بالصدق والصواب: تعلموا العربية فإنها تثبت العقل وتزيد في المروءة. وقال الإمام الشافعي رحمه الله تعالى: على كل مسلم ما قال الإمام الشافعي رحمه الله تعالى على كل متعلم، وما قال الإمام الشافعي رحمه الله تعالى على كل معلم، بل قال على كل مسلم أن يتعلم من لسان العرب ما بلغه جهده. وقال عبد الله بن المبارك رحمه الله تعالى: تعلموا العلم شهرا والأدب شهرين. رئيس الحفل الميمون المبارك فضيلة الأستاذ صانع الرجال والتاريخ الشيخ سجاد حسين القاسمي النعماني حفظه الله ورعاه وأطال الله بقاه، وأصحاب الأفاضل العلماء الأجلاء الكبار، والشخصيات البارزة الممتازة المرموقة، والإخوة الأكارم. في بداية الأمر أحمد الله سبحانه وتعالى وأشكره على أنه أتاح لي هذه الفرصة السعيدة السارة الغالية الغراء، وهيأ لي هذه المناسبة القيمة الثمينة الكريمة الذهبية التي يجتمع فيها قلوب عشاق اللغة العربية، قلوب هذا الجمع الكريم الحاشد على الحب والحنان والإخلاص والإيمان، والتي قلما تتوفر أمثالها للاجتماع بمثل هذه المجموعة الطيبة من العلماء الأعلام والأساتذة الأجلاء وعشاق اللغة العربية الذين لهم صلة قوية وطيدة وثيقة متينة باللغة العربية. وثانيا، أنا أقدم خالص الشكر والامتنان من سوداء القلب والجنان مع امتزاج الحب والحنان إلى أخينا فضيلة الأستاذ نصير الدين القاسمي حفظه الله ورعاه، وإلى أخينا فضيلة الأستاذ محمد حماد الكريمي زادهما الله حرصا في خدمة اللغة العربية، اللذين أدى دورا بارزا وملموسا وقاما بخدمات مكثفة وجبارة ومساعي حثيثة وجادة تجاه اللغة العربية بعقد هذه الدورة التدريبية والتمرينية العاشرة التابعة للمعهد الإسلامي العربي لعموم الهند في رحاب مؤسسة مركز المعارف دواني بيبار جودهپور راجستان، لممارسة اللغة العربية حوارا وتكلما وتحدثا ومناقشة، وباعتبار تسميع القصص والخطب العربية
وتدريس الحوارات وتفسير الآي وشرح الحديث وكتابة المذكرات وحفظ المفردات والتعبيرات واستخدامها والإنشاء وتدريس النصوص وما إلى ذلك من المآثر الخالدة النيرة المحمودة والملاحظات المثيرة للانتباه والتي تستحق الذكر. وثالثا أنا ألفت أنظار الجميع إلى نقطة هامة ربما تغيب عن الأعين، وهي أن لغتنا العربية ليست كعامة اللغات واللهجات المنتشرة في مشارق الأرض ومغاربها، أن لغتنا العربية ليست كعامة اللغات المتواجدة في العالم كله، وإن لغتنا العربية ليست كعامة اللغات واللهجات الموزعة بين الأقاليم السبعة، وإنما هي لنا ولجميع المسلمين بمنزلة جزء لا ينفك من حقيقة الإسلام، لأنها كانت ترجمانا لوحي الله تعالى ولغة لكتابه ومعجزة لرسوله ولسانا لدعوته، ثم هذبها النبي الكريم بحديثه ونشرها الدين بانتشاره وخلدها القرآن بخلوده. فالقرآن لا يسمى قرآنا إلا منها، والصلاة لا تكون صلاة إلا بها. فيتأكد بهذا المنطلق الأساسي الرئيس أن الاشتغال بالعربية بالنسبة إلينا مبعث اعتزاز وافتخار. والأمر الرابع الذي يجدر بالذكر هنا وهو أنني قد تأثرت بأخينا الكريم الموقر المبجل الأديب الأريب اللبيب للغة العربية والأردية والإنجليزية، والماهر والبارع والمتبرع والمتبحر في العلوم الإسلامية الشرعية الشيخ سجاد حسين القاسمي النعماني حفظه الله ورعاه. كما أظفرني الحظ بأصحاب وأساتذة آخرين يتمتعون بالذوق الأدبي الرفيع، على رأسهم وفي طليعتهم الشيخ شهنواز الأستاذ في الجامعة الإسلامية محمود نجر كانتاريا بروج جوجرات. وإنني حينما أسعد بإلقاء انطباعاتي المتواضعة عن فضيلة الأستاذ الموقر وعن فعاليته في تعليم العربية وتعميمها ونشرها، وعن معهده الإسلامي العربي الحبيب إليه وإلى عشاق اللغة العربية، أدعو جميع الإخوان إلى الاستفادة من مثل هذه الدورات التدريبية، وكذلك ألتمس من مسؤولي ومؤسسي ومدرائي وعمداء المدارس الإسلامية أن يقدروا هذه النعمة المهداة إليهم وإلى طلابهم، نعمة التواجد الكريم الأستاذ الموقر محمد حماد الكريمي، واعتنائه والتفاته الكريم نحو ولاية راجستان بصفة خاصة وراجستان الغربية بصفة خاصة، كموجه وناشط وفعال في مجال تعليم وتدريب الطلاب على لغة القرآن الخالدة بنواحي شتى، وذلك بالاستفادة من المعهد الإسلامي العربي وتقديم الدعوة عقد الدورات التدريبية التالية في رحاب جامعاتهم. وهذه الانطباعات مثل الانطباعات بل نفس الانطباعات التي ذكر الشيخ محمد إقبال الفلاحي الندوي في مقدمة كتاب الشيخ محمد حماد الكريمي الندوي المسمى اللغة العربية، تعريفها وتاريخها، فضائلها وخصائصها، مشاكلها وحلولها، أهميتها وكيفية الحصول عليها. وأخيرا أنا أعترف بأن الألفاظ مهما زادت وأن اللغات مهما عظمت تقصر عن التعبير عما في نفسه من أحاسيس ومشاعر. كما أشكر ختاما جميع المشاركين في هذا الحفل الكريم على حسن استماعهم وحسن معاملتهم، والله الموفق وما ذلك عليه بعزيز. السلام عليكم ورحمة الله.